أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قالوا: يا رسول الله ومن يأبى؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. رواه البخاري. الرسول صلى الله عليه وسلم يبين لنا أن أمة الرسول صلى الله عليه وسلم كلها تدخل الجنة. كل الأمة الله تعالى يدخلها الجنة إلا من أبى، أي أنه أبى وامتنع عن دخوله الجنة. فالصحابة رضي الله تعالى عنهم تعجبوا واندهشوا وقالوا: يا رسول الله ومن يأبى؟ أي هل يمكن أن يمتنع أحد من دخوله الجنة؟ أو يعقل هذا أن أحد لا يريد أن يدخل الجنة مع علمه بأن الجنة ونعيمها نعيم باقية إلى الأبد، ومع كل هذا هو لا يريد أن يدخل الجنة؟ هل يعقل هذا؟ فالرسول صلى الله عليه وسلم قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. من أطاعني دخل الجنة، الذي يريد دخول الجنة عليه أن يطيعني، عليه أن يطيع الرسول صلى الله عليه وسلم في أقواله وأفعاله وأعماله. ومن عصاني فقد أبى، الذي يعصي الرسول صلى الله عليه وسلم في أعماله فهذا يأبى دخول الجنة، لا يريد أن يدخل الجنة. لذلك يا إخوة الكرام يجب علينا أن نتبع الرسول صلى الله عليه وسلم في كل صغيرة وكبيرة، لأننا أمرنا باتباع الرسول صلى الله عليه وسلم في كل ما يقدمه إلينا. الله تعالى يقول: ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. القول الذي يقدمه إليكم الرسول صلى الله عليه وسلم، أو العمل الذي يقدمه إليكم الرسول صلى الله عليه وسلم خذوه، أي اعملوا به، وما نهاكم عنه فانتهوا. أي شيء قال الرسول صلى الله عليه وسلم لك لا تفعل هذا فيجب أن تمتنع عن ذلك العمل. لذلك يا إخوة الكرام الرسول صلى الله عليه وسلم لابد أن نطيعه في كل شيء دون أي استثناء لأي أحد. لا يسعنا أن نتفكر في طرق أخرى حتى نقضي بها شؤون حياتنا، ما يمكن هذا يا إخوة الكرام. لماذا؟ لأن الرسول صلى الله عليه وسلم كما ورد عنه في الحديث أنه قال: لو كان موسى حيا لما وسعه إلا اتباعي. يعني لو نفرض أن موسى عليه الصلاة والسلام هو نبي كريم ومن أولو العزم، ولكن الرسول صلى الله عليه وسلم يقول عنه: لو كان حيا لما وسعه إلا اتباعي. ما كان له سبيل إلا أن يتبع الرسول صلى الله عليه وسلم. فكيف بنا يا إخوة الكرام نحن؟ لابد أن نتبع الرسول صلى الله عليه وسلم في شؤون حياتنا. وقال الله تعالى: قل إن كنتم تحبون الله، إن أردتم أن تحبوا الله فاتبعوني، أي اتبعوا الرسول صلى الله عليه وسلم، يحببكم الله. الله يحبكم، الله يحبكم ويغفر لكم ذنوبكم، والله يغفر لكم جميع الذنوب. فالذي يحبه الله والذي يغفر الله ذنوبه، ماذا تظنون به؟ ألا يدخله الجنة؟ كيف لا يا إخوة الكرام؟ لذلك ينبغي لنا أن نتبع الرسول صلى الله عليه وسلم ونربي أولادنا على اتباع الرسول صلى الله عليه وسلم في كل شيء، حتى صغارنا
إخواننا وكل من لهم علاقة بنا لابد أن نرى فيهم ونحاول أن نحيي فيهم سنة الرسول صلى الله عليه وسلم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من المتبعين لسنة الرسول صلى الله عليه وسلم ومن السالكين على نهج النبي صلى الله عليه وسلم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.